السلام عليكم، ازيكم يا دكاتره؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كويسين. النهارده باذن الله هنتكلم مع بعض عن اول محاضره في الترم الثاني. هنتكلم عن الاندوكراين فيسيولوجي. مبدئيا عاوز اقول لك ان الشابتر بتاع الاندوكراين من اكتر الشباتر الممتعه عامه في الماده. ليه؟ لانه كله عباره عن ميكانيزمات. هقول لك ميكانيزم معين بيمشي ازاي وانت هتفهمه، وحرفيا اي سؤال ممكن يقابلك هتعرف تحله كويس جدا. تمام؟ فالشابتر ده معتمد بشكل اساسي على الفهم، فكل اللي انا طالبه منك انك تركز معايا، هات مشروبك المفضل ويلا بينا بسم الله. هنبدا كلامنا عن الشابتر بكيس حاله. تخيل كده ان انت قاعد فمره واحده كده جالك مريض مثلا. تمام؟ المريض ده بيشتكي ان هو يوميا بيخش الحمام بتاع 10-20 مره. تمام؟ وبينزل حوالي 10 لتر بول في اليوم. ده بسم الله الرحمن الرحيم. الشخص ده بيخش حمام كتير جدا، وبيشرب في اليوم برضو بتاع 10 لتر ميه ولا حاجه. عمال يشرب ميه كل شويه، وطول ما بيشرب ميه مازال عطشان. يعني بيشرب ميه كتير، عطشان جدا، وعمال يشرب ميه، ومع ذلك بينزل كل الميه دي في البول. تتوقع ايه الحاله دي؟ او ايه ممكن تفكر في ايه؟ ده ممكن يكون عنده ايه؟ او ايه اللي ممكن يكون يعني ايه المرضين، اشهر مرضين ممكن يكونوا سبب للحاله دي؟ فده اللي ان شاء الله هنتكلم عنه النهارده. فدي بس كده قصه، وان شاء الله اجابه السؤال ده كامله هتعرفها النهارده وتفكر فيها ازاي. طيب نبدا بسم الله. بدأ معانا الشابتر بيقول لك ان في جهازين مسؤولين عن تنظيم العمليات الحيويه في جسمك. يعني اي حاجه في جسمك علشان تتنظم. يعني تتنظم يعني ان في عمليه اوريدي موجوده، انا يا اما هزودها يا اما هقللها. زي ايه؟ زي مثلا ان قلبك بينبض. قلبك طبيعي ان هو بينبض. ممكن ان انا ارفع ضربات قلبك في حاله الطوارئ، او ممكن اقلل ضربات قلبك في حاله ان انت ريلاكس والدنيا كويسه. تمام؟ فمعنى انك بتنظم او بتعمل ريجيليشن، انك بتنظم وظيفه اوريدي موجوده، انك يا اما هترفعها يا اما هتقللها حسب الحاجه اللي انت عاوزها. تمام؟ فمين بقى الجهازين اللي بينظموا وظائف جسمك؟ في عندك تو سيستمز. في عندك الاندوكراين سيستم وعندك النيرفس سيستم. طيب ايه الفرق ما بينهم؟ بص، الاندوكراين سيستم ده جهاز الغدد الصماء. ده اللي مسؤول عن افراز حاجه اسمها هرمونات. الهرمونات دي بتتصب في الدم مباشره. تمام؟ بعدين الهرمون ده يعمل لك اكشن. تمام؟ ده بالنسبه للجهاز الغدد الصماء. في عندك جهاز تاني اسمه النيرفس سيستم. النيرفس سيستم اللي هو الجهاز العصبي. الجهاز العصبي نفس الفكره، بينظم وظائف جسمك ولكن عن طريق اعصاب، عن طريق كهرباء. تمام؟ طيب فكر كده بالمنطق والبديهه. هل تتوقع ان الكهرباء اسرع ولا الهرمونات اللي هتنزل في الدم وتفضل ماشيه لحد ما توصل للخلايا وتشتغل عليها؟ يعني لو انت عندك طريقين، طريق فيه سلك كهرباء وطريق تاني فيه نهر مثلا، فمين اسرع؟ ده ولا ده؟ اكيد الاسرع هو سلك الكهرباء. عشان كده اول فرق ما بين النيرفس سيستم والاندوكراين سيستم ان الجهاز العصبي الاستجابه بتاعته اسرع بكتير. طيب الفرق ما بينهم عامه هو بيتلخص في 4 نقط. اول فرق ما بين الاندوكراين والنيرفس سيستم ان الاندوكراين سيستم ابطا، ودي لسه قايلها لك ان الاندوكراين سيستم بيكون سلو. ده اول حاجه. طيب الحاجه الثانيه، الاندوكراين سيستم بيستمر لمده اطول. ليه؟ لونج ديوريشن، لمده اطول. يعني ايه؟ لو انت مثلا دلوقتي اكلت اكله، تمام؟ وانت بتاكل، اول ما تاكل اكله بتلاقي ان الاكل ده بيبدا لسانك يحس بطعمه. تمام؟ وبعد كده اللسان يبعت عن طريق اعصاب اشارات للمخ بتاعك، فمخك يقول والله انا حاسس انك بتاكل مثلا بطاطس محمره، او بتاكل مثلا بانيه، بتاكل ايا كان. فالفكره اللي عايز اقولها لك ان الجهاز العصبي استجابته سريعه، في جزء من الثانيه بتعرف انت بتاكل ايه. تمام؟ ده عن طريق اعصاب. طيب يبقى الجهاز العصبي بيكون سريع وعلى طول بيوصلك الاحساس في ثانيه ويختفي. تمام؟ يبقى بيكون سريع ومدته قصيره. اما جهاز الاندوكراين العكس تماما. انت لما تاكل الاكله دي مثلا وليكن بطاطس، فلما تاكلها بتدخل عندك في المعده، بعد كده في الامعاء، بعد كده تمتص، بعد كده لما تمتص بتتحول لسكر. تمام؟ او بتبدا تتكسر لحد ما تتحول لجزيئات سكر فترفع سكر الدم. طيب لما سكر الدم بيترفع في هرمون اسمه هرمون الانسولين. هرمون الانسولين ده عباره عن هرمون بيقلل سكر الدم. يعني انت سكر الدم عندك مثلا رفع بقى هنا بقى مثلا اعلى من الطبيعي، فانا بحاول اقلل سكر الدم للمستوى الطبيعي. ده ميزه هرمون الانسولين. تمام؟ طيب الانسولين ده بيقلل سكر الدم. هل الانسولين ده بيشتغل على طول؟
لا، ده بيتفرز من البنكرياس، بعد كده يروح الدم، بعد كده يروح لخلايا جسمك، بعد كده يخلي خلايا جسمك تمتص او تبدا انها يعني تدخل الجلوكوز جواها. ده بالنسبه لي الانسولين. يبقى هو بيشتغل، بياخد وقت على ما يشتغل، ولما بيشتغل بيستمر لمده طويله، ممكن يشتغل لمده دقائق لمده ساعات، علشان يخلي سكر الدم عندك في الليفل الطبيعي بتاعه. سكر الدم عندك ما يبقاش عالي قوي وما يبقاش واطي قوي، فالانسولين بيشتغل لمده طويله. تمام. فده اللي انا بقول لك عليه، ان جهاز الاندوكراين بيكون سلو، بطيء، بياخد وقت. تاني حاجه ان بيكون ليه لونجر ديوريشن، بياخد مده اطول او بيشتغل لمده اطول. اما الجهاز العصبي بيكون الديوريشن بتاعته قليله. طيب الحاجه الثالثه وهي ان في حاجه في الجهاز الاندوكراين اسمها الفيدباك ميكانيزم. يعني ايه فيدباك؟ حاجه اسمها النيجاتيف فيدباك. نيجاتيف معناها التغذيه الرجعيه السلبيه. يعني ايه سلبيه؟ انا ما اقصدش انها سلبيه انها حاجه وحشه. سلبيه ببساطه معناها ان انت الجهاز الهرموني بتاعك او الاندوكراين سيستم بيعمل عكس التغير. بمعنى لو سكر الدم عندك مثلا البلد جلوكوز عالي، ايه اللي هيحصل؟ هتفرز هرمون الانسولين هيقلل الجلوكوز بتاع الدم لحد ما توصل للمستوى الطبيعي. يبقى انت مثلا نفترض مثلا السكر دم عندك كان 100، تمام؟ انت اكلت اكله فمثلا وصل بقى، او كان 70 مثلا، اكلت اكله بقى 110، تمام؟ فانت هتحاول لما يطلع مثلا ل 110 او ل 130 ايا كان، الارقام دي فرديه، مش بقول لك ان دي ارقام الستاندرد، تمام؟ فمثلا كنت 70 بقت 110، فسكر الدم عندك دلوقتي عالي شويه، جسمك هيفرز انسولين عشان يقل من 110 ينزل تاني يبقى 80 او 70، تمام؟ فالفكره انك بتعمل حاجه اسمها النيجاتيف فيدباك. يعني لو سكر الدم عندك عالي افرز هرمون يقلله. طب لو سكر الدم عندك قل، والله سكر الدم عندي مثلا وصل بقى مثلا 60 او 50، هعمل ايه؟ هفرز هرمون تاني اسمه جلوكاجون هيقوم رافع سكر الدم. يبقى الفكره كلها ان الاندوكراين سيستم بيعتمد على حاجه مهمه جدا اسمها النيجاتيف فيدباك. النيجاتيف فيدباك معناها انك بتعمل عكس التغير اللي حصل، تمام؟ وفي برضه حاجه اسمها البوزيتيف فيدباك، ولكن دي اقل شهره، وبرضه هقول لك المثال بتاعها، تمام؟ يبقى تاني وطبعا الحاجه الاخيره ان الاندوكراين سيستم بيشتغل عن طريق الهرمونز. يعني دي برضه مكتوبه كتاب اللي بيشتغل عن طريق الهرمونز. يبقى تاني الفرق ما بين الاندوكراين والنيرفس سيستم، ده اول موضوع عندنا، هو ان الاندوكراين سيستم بيتميز ان هو سلو، يعني بطيء، بياخد وقت على ما يشتغل، ولما بيشتغل لونج ديوريشن اوف اكشن، يعني لمده طويله. رقم 3 انه بيعتمد على الهرمونز. رقم 4 انه بيتميز بيه الفيدباك ميكانيزم، سواء النيجاتيف وده الاشهر او البوزيتيف، تمام؟ النيرفس سيستم طبعا العكس، ولكن كل اللي يهمنا النهارده هو الاندوكراين سيستم، تمام؟ طيب نرى بيقول لك الاندوكراين سيستم هو بيقول لك انه بيتكامل او بيتعاون مع النيرفس سيستم علشان ينظموا او يعمل ريجيليشن للبادي فانكشنز، تمام؟ ايه الفرق ما بينهم؟ اول حاجه هو انه الجهاز الاندوكراين بيكون السبيد بتاعته او سرعته بتكون سلو، يعني ابطا. رقم 2 ان الديوريشن في اكشن بتكون لونج، بيشتغل لمده اطول. رقم 3 ان ليه سيلف ريجيليتنج سيستم، يعني بينظم نفسه لنفسه عن طريق حاجه اسمها الفيدباك ميكانيزم، سواء بوزيتيف او نيجاتيف، والاشهر هو النيجاتيف، تمام؟ رقم 4 ان هو بيشتغل عن طريق الهرمونز. طيب يعني ايه دكتور كلمه هرمون؟ بص، الهرمون هو عباره عن ماده كيميائيه بتتفرز من غدد متخصصه اسمها الاندوكراين جلاندز، تمام؟ زي ايه مثلا؟ هديك مثال. تعالى مثلا نفترض ان في عندك غده في جسمك، تمام؟ غده هرميه الشكل بالشكل ده. الغده دي اسمها السوبرا رينال جلاند. السوبرا رينال جلاند او الادرينال جلاند، الغده الفوق كلويه. يعني لو انت عندك مثلا دي الكليه بتاعتك بالشكل ده واقفه هنا، فالغده دي بتكون فوقها على طول، تمام؟ طيب الغده اللي اسمها السوبرا رينال جلاند دي ان شاء الله هنتكلم عنها في الشابتر، ولكن عاوز اقول لك ان فيها جزء داخلي اللي اسمه ميدالا، ده مسؤول عن افراز هرمون كلكم عارفينه اسمه الادرينالين. تمام؟ طيب هرمون الادرينالين ده من الحاجات برضو اللي انتوا غالبا عارفينها عنه، انه بيشتغل على القلب وبيشتغل على اماكن كتيره، ولكن منها القلب. لما بيشتغل على القلب بيقوم يرفع ضربات القلب، بيزود الهارت ريت. طب ده بيحصل امتى؟ لو انت مثلا ماشي في الطريق، وانت ماشي قام سبحان الله كلب طلع لك من الشارع اللي جنبك مثلا، او الكلب ده جري وراك، فتلقائي هتجري، واول ما تجري تحس ان ضربات قلبك زايده جدا. ليه؟ بسبب
ان هرمون الادرينالين ده بيكون عالي جدا في جسمك، فلما بيرفع جدا بيبدا ان هو يشتغل على القلب ويبدا ان هو يزود لك ضربات القلب. تمام. فاللي مسؤول عن الحاجه دي هو اعصاب، ومسؤول برضه عنها هرمون الادرينالين. تمام. طيب دلوقتي الادرينالين ده انا عاوز اديله تعريف. ما هو الادرينالين؟ هو عباره عن هرمون، تمام، بيطلع من غده متخصصه اسمها الاندوكراين جلاند. تمام. طيب الهرمون ده بيتصب فين؟ بيتصب على طول في الدم. لو انت عندك مثلا دواء دموي فهو بيتصب دايركت في الدم، وبعد كده يفضل ماشي في الدم، يفضل ماشي في الدم لحد ما يوصل للمستقبلات او الريسبتورز بتاعته عشان يشتغل على التارجت اورجان. التارجت اورجان اللي هو العضو اللي اشتغل عليه. يبقى تاني، الهرمون عباره عن حاجه بتطلع من الغده، الغده دي اسمها الاندوكراين جلاند، بيمشي في الدم، ما بيتفرز على طول في الدم، بعد كده يفضل ماشي في الدم لحد ما يوصل ويشتغل على التارجت اورجان. التارجت اورجان يعني العضو اللي هيشتغل عليه اسمه تارجت اورجان. تمام. وفي الاخر طبعا هيعمل لك افكت. في الحاله دي مثلا هرمون الادرينالين لما بيطلع بيشتغل على القلب ويرفع لك ضربات القلب، بيرفع لك الهارت ريت. تمام. فده الافكت بتاعه، وبرده بيزود لك الكونتراكتيليتي. تمام. طيب يبقى تاني، الهرمون عباره عن ايه؟ عباره عن كيميكال سبستانس، ماده كيميائيه بتطلع من اندوكراين جلاند من خلايا متخصصه فيها، وبيتفرز على طول في البلاد ستريم، بيتفرز على طول في الدم، وبيتفرز بمنيوت اماونتس يعني بكميات قليله جدا، كميات قليله. تمام. وفي الاخر بيعمل لك فيزيولوجيكال ريسبونس على التارجت سيلز. فكل كلمه في التعريف مهمه. تمام. طيب بيقول لك كمان ملحوظه ان الهرمون عباره عن حاجه مهمتها الريجوليشن، يعني هي يا اما بتسبيد اب او بتسلو داون، يا اما بترفع يا اما بتقلل، يا اما بتزود السرعه يا اما بتقلل. يعني ايه؟ يعني هرمون الادرينالين ده مثلا لما اشتغل على القلب هو رفع ضربات القلب، ولكن قلبك اصلا بيدق، يعني هو ما بيخترعش وظيفه ما كانتش موجوده، هو بيزود وظيفه اوريدي موجوده او بيقللها. وده اللي انا قلت لك في الاول، ان هو بيسبيد او بيسلو داون البيولوجيكال فانكشن، يعني وظيفه اصلا موجوده هو بيرفعها او بيقللها، ولكن هو doesn't initiate activity، هو مش بيخلق activity او نشاط جديد. تمام. طيب ايه الغدد الصماء اللي عندنا في جسمنا، او ايه الاندوكراين جلاندز اللي عندنا؟ في عندك والله البيتيوتري جلاند. البيتيوتري جلاند عباره عن الغده النخاميه اللي هي موجوده، بتكون في يعني تحت المخ على طول كده، في حاجه اسمها، في حته اسمها السيلا تورسيكا. في عندك غده كمان اسمها الثيرويد جلاند اللي هي الغده الدرقيه. تمام. بتكون شبه الفراشه كده موجوده في الرقبه. في عندك الادرينال جلاند اللي هي فوق الكليه. في عندك البانكرياس اللي بيفرز انسولين. في عندك التستس، الاوفريز، كل دول فيهم خلايا مسؤوله عن افراز الهرمونز. تمام. طيب هنبدا نتكلم دلوقتي عن اول غده عندنا، ويعتبر اهم غده، اللي اسمها البيتيوتري جلاند. البيتيوتري جلاند اللي هي الغده النخاميه. الغده النخاميه بتكون موجوده في مكان في المخ بتاعنا. تمام. او تحت المخ على طول، يعني في منطقه كده اسمها السيلا تورسيكا. يعني بص، تخيل ان في عندك كرسي، الكرسي ده قاعد فيه قاعده ومتربعه البيتيوتري جلاند. تمام. الكرسي ده اسمه السيلا تورسيكا. تمام. ودي البيتيوتري جلاند. تمام. طيب الغده دي عايز اقول لك انها صغيره جدا، هي حرفيا في حجم حبه البسله، يعني صغيره خالص. تمام. يعني قطرها تقريبا سنتي، وزنها حوالي نص جرام، حاجه يعني صغيره فوق ما تتخيل، ولكن الاهميه بتاعتها عظيمه جدا. بص، الغده دي زي ما قلت لك من شويه هي تعتبر في جسمك المايسترو. يعني ايه المايسترو؟ المايسترو هو الراجل اللي بيكون لو في حفله موسيقيه مثلا، هو بيفضل ماسك زي عصايه وبيوجه كل الناس، يقول ده اشتغل وده اقف وده اشتغل وده اقف، فهو بيوجه كل الفرقه بتاعته علشان يبدا يعمل لحن كويس. تمام. نفس الفكره في جسمنا، الغده النخاميه هي المايسترو بتاع جسمك، هي اللي بتمشي جسمك وبتخلي فيه تناغم، او بتشغل، يعني تقدر تقول ان هي الليدر اللي بيشغل تحتيه غدد كتير قوي. يعني الغده النخاميه هي المتحكمه في الغده في الثيرويد جلاند، بتفرز هرمونات تخلي الثيرويد جلاند تشتغل. تمام. هي المتحكمه في الجلاندز اللي موجوده في التستس والاوفريز بالنسبه للميل والفيميل. فزي ما اتفقت معاك، هي غده مهمه جدا، وهي المايسترو بتاع جسمك واللي بتمشي كله، وهنفهم الكلام ده كمان شويه. طيب البيتيوتري جلاند لو جينا بصينا عليها هنلاقي ان هي بتتكون من 3 فصوص. ده بيكون الشكل بتاعها، بتكون عامله زي كده بالظبط. تمام. تقدر تقول ان في عندك فص امامي وفص في النص كده، حاجه اسمها انترميديت، وفي فص خلفي.
بتتكون من 3 لوبس. اول لوب من قدام اسمه الانتيريور لوب، والفص اللي في النص اسمه الانترميديت لوب، وفي الفص الخلفي اسمه البوستيريور لوب. يبقى تاني علشان الكلام ده مهم جدا، البيتيوتري جلاند هي عباره عن غده بتتكون من 3 فصوص، انتيريور وانترميديت وبوستيريور. الانترميديت بالنسبه لنا كبشر ده ما يهمناش قوي، ده يعني ايه، يعتبر بيكون بدائي جدا وبيكون صغير جدا ويعتبر ملوش وظيفه قوي في جسمنا كبشر. تمام، هو ليه وظيفه اكتر مثلا في الحيوانات زي السحليه او كده، لانه مسؤول عن افراز الميلانين واللي هو عشان تغير لون جلدها وكده، فده بس ده مش تبعنا احنا. تمام، فبالنسبه لنا الانترميديت ده ملوش وظيفه قوي. تمام، اللي يهمنا الانتيريور لوب والبوستيريور لوب. طيب احنا اتفقنا ان الاندوكراين جلاندز دي مسؤول عن افراز ايه؟ انا ليه بكلمك عنها؟ عشان تفرز لك هرمونات. تمام، الغده دي لوحدها مسؤوله عن افراز 6 هرمونات. 6 هرمونات ايه هما؟ 4 بيتفرزوا من الانتيريور و2 بيتفرزوا من البوستيريور. الانتيريور بتفرز 4 هرمونات وهما التي اس اتش والاي سي تي اتش والاف اس اتش والال اتش. طبعا دي عباره عن اختصارات، يعني تي اس اتش اسمه الثيرويد ستيميتيك هرمون، الاي سي تي اتش ادرينو كورتيكوتروفيك هرمون، الاف اس اتش فوليكل ستيميتيك هرمون، ال اتش ليوتينايزيك هرمون. دي عباره عن اختصارات، ولكن احنا حتى الاسئله لما بتجي لك هو بيقول لك اف اس اتش او ال اتش، هو بيكتب لك الاختصار غالبا ما بيكتبلكش اسم الهرمون نفسه. تمام، طيب البوستيريور لوب مسؤول عن افراز هرمونين بس، وهما الاوكسيتوسين الاي دي اتش. تمام، يبقى تاني الانتيريور لوب مسؤول عن افراز 4 هرمونات وهما التي اس اتش الاي سي تي اتش والاف اس اتش والال اتش، اما البوستيريور مسؤول عن افراز الاوكسيتوسين والاي دي اتش. تمام، طيب نقرا كده الاول التقسيمه بتاعت البيتيوتري جلاند. بيقول لك البيتيوتري جلاند ليها اسم تاني اسمها الهايبوفيسيس، اسمها الهايبوفيسيس. يبقى لو قال لك البيتيوتري هي بالظبط الهايبوفيسيس. تمام، بيقول لك انا عباره عن غده صغيره جدا، حجمها تقريبا في حجم حبه البي اللي هي البسله. تمام، ده القطر بتاعها سنتي، والحجم والوزن بتاعها تقريبا نص جرام، حاجه صغيره جدا يعني. بتقول لك انها، بيقول لك كمان موجوده في حاجه اسمها ستيلا تورسيكا في البيز اوف ذا برين، اللي هي الكرسي اللي قاعده عليه، الكرسي ده اسمه ستيلا تورسيكا. تمام، بتتكون من ايه؟ بتتكون من 3 لوبس، انتيريور وبوستيريور وانترميديت. الانتيريور لوب ده بيتسمى الادينو هايبوفيسيس، والبوستيريور بيتسمى النيورو هايبوفيسيس. تعال اوضح لك الحته دي. بص، الانتيريور لوب بيتسمى خليني اعمل لهم مختلف، الادينو هايبوفيسيس. ادينو يعني غده صماء، ادينو يعني غده، سوري ادينو يعني غده بس. تمام، فادينو هايبوفيسيس يعني الجزء من الهايبوفيسيس اللي هو الجزء من البيتيوتري اللي فيه خلايا مسؤوله عن وظيفه انتاج هرمونات، هي اللي منتجه للهرمون، مسؤوله عن السكريشن او الافراز بتاع الهرمون، عشان كده اتسمت ادينو. يعني عايز اقول لك ايه؟ عايز اقول لك ان ال4 هرمونات دول بيتفرزوا دايركت من الانتيريور لوب، في خلايا عباره عن ادينو هايبوفيسيس عباره عن خلايا غدد. تمام، مسؤول عن افراز الهرمونات دي. اما الجزء الخلفي ده بيتسمى نيورو هايبوفيسيس. نيورو يعني اعصاب. يعني ايه علاقته بالاعصاب؟ عايز اقول لك ان الجزء البوستيريور ده الهرمونين اللي بيتفرزوا فيه مش هو اللي بيفرزهم، هو حرفيا بيخزنهم، هو ما بيفرزهمش. طيب مين اللي بيفرزهم؟ هم بيتفرزوا من حاجه اسمها الهايبوثالاموس، جزء كده فوق، جزء كده موجود فوق، الجزء ده اسمه الهايبوثالاموس. الهايبوثالاموس هو المسؤول عن السكريشن بتاع الهرمونين دول. تمام، وبعد كده الهرمونات دي بتنتقل عن طريق شبكه من الاعصاب، تمام، اسمها هايبوثالامو هايبوفيزيال تراكت، شبكه من الاعصاب، وبعد كده في الاخر بتتخزن في الجزء ده. عشان كده اتسمى نيورو هايبوفيسيس، لان الشبكه اللي بتربطه بالهايبوثالاموس عباره عن شبكه من الاعصاب، فاتسمت نيورو هايبوفيسيس. تمام، يبقى تاني انت عندك جزئين، عندك الادينو هايبوفيسيس وعندك النيورو هايبوفيسيس. الادينو عباره عن جزء غدد هو اللي بيفرز الهرمونات اللي هم ال4 هرمونات، التي اس اتش والاس تي اتش والاف اس اتش والال اتش. اما النيورو هايبوفيسيس عباره عن جزء يعتبر اعصاب. تمام، بيخزن هرمونين بيتفرزوا منين؟ بيتفرزوا من الهايبوثالاموس. تمام، ايه هم الهرمونين دول؟ اللي هم الاكسيتوسين والاي دي اتش.
تمام. نقرا سوا. بيقول لك الانتيريور لوب اللي اسمها الادن هايبوفيسيس هي عباره عن بتريجوليت سيفر فيزيولوجيكال بروسيس، يعني بتنظم وظائف كتيره. تمام. زي ايه؟ زي الستريس، الجروس، الريبرودكشن واللاكتيشن. دي عباره عن وظائف يعني بتاعت الهرمونات اللي انا منشنتها لك. والبوستيريور لوب او النيور هايبوفيسيس بيقول لك انها بتكون كونكتد للهايبوثالاموس عن طريق حاجه اسمها الهايبوثالامو هايبوفيزيال تراكت او ستوك. هايبوثالامو هايبوفيزيال تراكت او هايبوثالامو هايبوفيزيال ستوك. تمام. عباره عن شبكه من الاعصاب. تمام. بس ودي بتستقبل يعني النيرف تيرمينال من الهايبوثالاموس. يبقى عشان كده اتسمت النيورو هايبوفيسيس، عباره عن اعصاب، ان في اعصاب بتفرز الهرمونات دي موجوده في الهايبوثالاموس وبعد كده تنزل تتخزن في البوستيريور لوب اوف بيتيوتري جلاند. تمام. وفي بيقول لك الانترميديت ده في الاخر بتكون رودومنتري ان هيومنز، يعني يعتبر بدائيه او يعتبر ملهاش لازمه قوي يعني. بالمناسبه الجزء اللي هو اسمه الادينو هايبوفيسيس هو بيفرز 4 هرمونات. الاربع هرمونات دول بيتفرزوا من خلايا اسمها البيزوفيلز. تمام. في خلايا تانية اسمها الاسيروفيلز. اسيروفيلز يعني بيكون لونها محمر شويه او بينك. تمام. مسؤول عن افراز هرمونين مهمين جدا، هرمون الجي اتش والبرولاكتين. دول برضو بيتفرزوا من الانتيريور لوب اوف بيتيوتري جلاند. يبقى تاني الانتيريور لوب انا اقدر اقول لك انها فيها نوعين من الخلايا. تمام. بشكل اساسي او المسؤول عن الافراز بتاع الهرمونات عباره عن نوعين من الخلايا، نوع اسمه البيزوفيلز ونوع اسمه الاسيروفيلز. البيزوفيلز انا عامله باللون الازرق لانها بيكون فعلا الخلايا شكلها تحت الميكروسكوب لون مزرق. تمام. البيزوفيلز بتكون بتفرز 4 هرمونات اللي هو تي اس اتش، اي سي تي اتش، اف اس اتش، ال اتش. والاسيروفيلز مسؤول عن افراز هرمونين اللي هم الجي اتش والبرولاكتين. تمام. يبقى تعالى دلوقتي نطبق سوا. دي الغده، بص شكلها حرفيا صغيره جدا. تمام. دي البيتيوتري جلاند. تمام. ده شكلها بتتقسم لي انتيريور لوب وبوستيريور لوب، والانترميديت تعتبر مش لازمه قوي. تمام. الانتيريور لوب مسؤول عن افراز 6 هرمونات، انا بقول لك 4 و2. الاثنين اللي هو الجي اتش والبرولاكتين دول بيتفرزوا من الاسيروفيلز، وفي عندك 4 هرمونات بيتفرزوا من البيزوفيلز اللي اسمهم الاي سي تي اتش، اف اس اتش، ال اتش وال تي اس اتش. تمام. اما الجزء الخلفي مسؤول عن افراز هرمونين اللي هو هرمون الاوكسيتوسين وهرمون الاي دي اتش. تمام. دي بس تقسيمه علشان تكون عندك زي منتال سيت او تنظيم المعلومات علشان تكون الموضوع بالنسبه لك اسهل. تمام. طيب نخش دلوقتي بقى نتكلم في التفاصيل. والنهارده ان شاء الله احنا مش هنتكلم عن حاجه غير الغده النخاميه بس، هنتكلم عنها النهارده هي البيتيوتري جلاند. هنتكلم عن الهرمونات دي وشكرا. تمام. طيب وعلى فكره مش هتكلم عنها كلها كمان، يعني انا هكلمك يعتبر عن هرمون الجي اتش بس. كل اللي هنحكي فيه في باقي المحاضره هقول لك ان والله في عندك هرمونات كذا وكذا وكذا وكذا، ولكن اللي يهمنا النهارده هو الجي اتش. وبرده يعتبر كلمتين عن الاوكسيتوسين والهرمون الاي تي اتش، ولكن يعني ده الثلاث هرمونات هنتكلم عنها. هنتكلم عن الاوكسيتوسين والاي تي اتش، وهنتكلم برده بشيء من التفصيل عن الجي اتش، والباقي مش هنتكلم عنه. تمام. طيب نرجع كده. بدأ معانا الكلام بالبوستيريور لوب او اللي اسمها النيورو هايبوفيسيس. وزي ما اتفقت معاك النيورو هايبوفيسيس مسؤول عن افراز هرمونين، هرمون اسمه الاوكسيتوسين وهرمون اسمه ال اي دي اتش، انتي دايوريتيك هرمون. طيب نبدا كده بسم الله. نتكلم اول حاجه عن البوستيريور بيتيوتري جلاند او البوستيريور لوب. بص البوستيريور لوب او البوستيريور بيتيوتري هي مسؤوله عن افراز هرمونين. تمام. ايه هما؟ هرمون الاوكسيتوسين وهرمون الاي دي اتش، الانتي دايوريتيك هرمون. وخد بالك من النقطه المهمه جدا ان الهرمونين دول بيتخزنوا في البوستيريور بيتيوتري وبيفرزوا من البوستيريور بيتيوتري برضو. يعني ايه؟ يعني مثلا تعالى ارسم لك رسمه. لو انت عندك دي مثلا البيتيوتري، ده الانتيريور وده البوستيريور بارت. تمام. البوستيريور ده هو مسؤول عن السكريشن اللي هو الافراز، ومسؤول عن الاستورج. يعني الهرمونات اللي هي الاي دي اتش والاوكسيتوسين بيتخزن فيها، ووقت محتاج افرزهم بفرزهم برضو من البوستيريور بيتيوتري. طب مين المصنع؟ مين البريكورسر؟ مين اللي بيصنع الهرمونين دول؟ بيصنعوا في الهايبوثالاموس. المصنع السينسس او التصنيع بيحصل في الهايبوثالاموس. تمام.
طيب ايه الفرق ما بينها وبين الانتيريور؟ ان الانتيريور سواء تصنيع، سواء تخزين، سواء انتاج او افراز او سكريشن، يعني كل ده بيحصل في الانتيريور بيتيوتري. تمام. طيب ايه بقى الهرمونات دي او اللي هو الاكسيتوسين والاي دي اتش؟ مبدئيا بيقول لك ان هما بيتصنعوا من خلايا، تمام، موجوده في من السيل باري بتاع خلايا كده اسمها نيورو سيكريتوري سيلز، تمام، اللي موجوده في السوبر اوبتيك والبارا فنتريكولار نيوكلياي. تمام، يعني دي الخلايا اللي مسؤوله عن تصنيعها اسم خلايا موجوده في حاجه اسمها السوبر اوبتيك والبارا فنتريكولار نيوكلياي. تمام، موجوده في الهايبوثالاموس. وبعد كده تبدا ان بعد ما تتصنع في الهايبوثالاموس تبدا تنزل عن طريق شبكه من الاعصاب اسمها الهايبوثالام وهايبوفيزيال تراكت، وتتخزن فيه البوستيريو بيتيتري، والقصه دي كلها احنا قلناها. تمام، وقلت لك ان الخلايا دي، او قلت لك انها مسؤوله عن افراز هرمونين اللي هو الاي دي اتش والاكسيتوسين. نبدا على طول نتكلم عن اول هرمون واللي اسمه الاي دي اتش. الاي دي اتش انت حرفيا لو عرفت الاختصار بتاعه معناه ايه انت هتعرف ايه الاكشن بتاعه. الاي دي اتش اسمه انتي دايوريتك هرمون. انتي يعني مضاد، دايوريتك جاي من كلمه دايوريسيس. دايوريسيس يعني انك تخش الحمام كتير، كونك بتخش لحمام كتير ده اسمه دايوريسيس. تمام، انك بتنزل كميه ميه كبيره في اليورين او في البول بتاعك، او ان انت مثلا بتبدا انك تخش الحمام عمرات كتيره جدا في اليوم. تمام، فده اسمه دايوريسيس. فانتي دايوريتك هرمون هو الهرمون المضاد لاضرار البول اللي بيخليك ما تدخلش الحمام كتير. يبقى الاكشن بتاعه ببساطه انه هيخليك ما تدخلش الحمام كتير، هيخليك تفقد ميه في اليورين ولكنها تكون ميه قليله. تمام، من الاخر بيحافظ على الميه دي جوه الدم بتاعك. هقول لك انا معلومه سربرايز، ان البول بتاعنا هو اصلا جاي من الدم. هو عباره عن ان الدم بيتفلتر، ولما الدم يتفلتر تمام في جزء من الميه وبيطلع معاها ويست برودكت، مواد سامه بتخرج في البول، ولكن هو اصلا مصدره الدم. تمام، ما هو الا انك بتنقي الدم في الكليه. تمام، يبقى انا لو هرسم لك رسمه مبسطه للقصه، فانت عندك مثلا دي الكليه مثلا، خلينا نرسم له مختلف. مثلا الكليه شكلها بيكون عامل كده. تمام، بيكون جواها عباره عن تيبيولز، عباره عن زي انابيب كده بتبدا انها يحصل فيها تنقيه للدم. تمام، طيب تعال نكبر تيبيول منها، تيبيول واحده مثلا. تمام، التيبيولز دي ماشي جواها سائل عباره عن ميه بالشكل ده، وجنبها اوعيه دمويه. ده رسمه تشبيهيه اللي بيحصل في جسمنا. تمام، دلوقتي ايه اللي بيحصل؟ الاي دي اتش لما بيتفرز بيشتغل على الخلايا بتاعه التيبيولز دي، بيشتغل على الخلايا بتاعه التيبيولز. بيعمل ايه دلوقتي؟ الميه اللي ماشيه في التيبيولز دي لو كملت في طريقها، لو كملت، خلينا نمسح ده، لو كملت في الطريق بتاعها فهي نازله في اليورين، نازله في البول. يبقى الميه اللي هتكمل، الميه اللي هتفلتر وتفضل ماشيه طول ما هي مكمله في الطريق ده هتنزل في البول. ولكن من رحمه ربنا بينا ان حوالي 99% من الميه اللي على مدار اليوم بتاعك، تمام، 99% من الميه اللي ماشيه في التيبيولز دي بيحصل لها ري ابزوربشن. ري ابزوربشن يعني اعاده امتصاص، بيحصل لها اعاده امتصاص وتبدا تخش تاني في الاوعيه الدمويه اللي جنب التيبيولز دي. يبقى 99% منها بيحصل لها اعاده امتصاص. مين من اهم الهرمونات اللي مسؤول عن اعاده امتصاص الميه دي هو هرمون الاي دي اتش. يبقى انت دلوقتي عرفت فايده هرمون الاي دي اتش، بيعمل ري ابزوربشن للووتر، بيعمل اعاده امتصاص للميه اللي ماشيه في الرينال تيبيولز ويبدا يدخلها في الدم بتاعك. تمام، وبالتالي بيحافظ ان انت على حجم الدم عندك انه يفضل ثابت اللي هو 5 لتر بتوعك. تمام، وانك ما تفقدش ميه كتيره في اليوم. يعني خليني اقول لك ان هرمون الاي دي اتش ده لو مش موجود فانت حرفيا هتحتاج في اليوم تشرب لك بتاع 20 لتر ميه ولا ممكن اكتر. يعني هتحتاج تشرب ميه كتير جدا عشان تعوض كميه البول اللي انت هتفقده. تمام، فمرحمه ربنا بينا الهرمون ده موجود وبيعمل اعاده امتصاص الميه فيمنع انك تفقدها في البول، وبترجع على طول يحصل لها اعاده امتصاص وتخش للدم تاني. فده ببساطه الاكشن بتاعه. طيب نقرا سوا. بيقول لك ايه هي الفانكشنز بتاعه الاي دي اتش. اول حاجه بيعمل لك ووتر ري ابزوربشن من الكدني، يعني بيعمل لك اعاده امتصاص للميه. تمام، في الرينال تيبيولز، وبالتالي بيحافظ على الدم بتاعك ان هو يفضل في نفس الحجم بتاعه وانك ما تفقدش ميه كتير في البول. تمام، طيب هقول لك على كام حاجه كده برضو علشان ايه مكتوب عندك. بص دلوقتي لما انت يحصل اعاده امتصاص الميه، تمام، فاصبح ان البول
اللي هينزل هيكون يعتبر زي بيتسمى هايبرتونيك. هايبرتونيك يعني مركز مش مخفف. ازاي؟ هو مثلا لو انت عندك كنت مثلا لو الاي دي اتش ده موجود، فانت هتنزل مثلا قول مثلا هتنزل لك في اليوم لتر ونص بول بس، لتر ونص، تمام. طيب من غيره انت ممكن تنزل لك مثلا قول 15، تمام. يبقى ده في حاله وجوده هتنزل لتر ونص، في حاله غيابه هتنزل 15، تمام. طيب اليورين بتاعنا بيكون موجود فيه املاح، بيكون موجود فيه املاح ومعادن وحاجات زي كده، تمام. في الحالتين نفس الاملاح ونفس المعادن ثابته، ولكن الفرق انك في الحاله الاولى مع وجود الاي دي اتش فانت بتنزل بول بيكون مركز. ليه مركز؟ بيكون كميه الميه فيه قليله، وبالتالي تركيز الاملاح والمعادن دي بيكون مركز اكتر، بيكون مركز، فبيتسمى هايبر تونيك. ده في حاله وجود الاي دي اتش. اليورين اللي بيطلع بيكون هايبرتونيك، يعني بيكون التونستي او الاسموزيه بتاعته بتكون عاليه، لان بيكون كميه البول قليله وبالتالي بيكون تركيزه عالي. اما لو الاي دي اتش ده مش موجود، هيحصل عندك ان اليورين هيكون هايبوتونيك. هايبوتونيك يعني تركيزه بيكون قليل. والموضوع منطقي جدا. يعني انت لو عندك كوبايه شاي، فكوبايه شاي مثلا رحت مثلا مزود عليها لتر ميه، طبعا هتلاقي ان كوبايه الشاي بقت مخففه جدا. ده اللي بيحصل لو الاي اتش مش موجود، تمام. هتلاقي البول مخفف بشكل مش طبيعي، تمام. طيب فبيقول لك الاي دي اتش بيعمل لك ووتر ري ابزوربشن من الكدني، تمام، وبيريجوليت التونستي اوف بودي فلويدز، يعني بيبدا هو ينظم لك القصه دي، تمام. وبيقول لك ان هو بيعمل لك بيخلي الكدني تعمل ري ابزوربشن للووتر، بيعمل اعاده امتصاص للميه للسيركيليشن، يعني بتاخد الميه من التيبيولز ووديها دي السيركيليشن، تمام. في النفرونز دي هي الوحده الوظيفيه للكليه بتاعتنا. بس فيعمل لك ايه ريزلتنج، بيعمل ايه في تنستي، بيزود، بيخلي التنستي بتاعت جسمك تبقى نورمال، سواء الدم او سواء برضو اليورين يبقى نورمال، تمام. بس وفي الاخر بيعمل لك كونسنتريشن لليورين، يعني اليورين بيكون مركز. ليه؟ لانك قللت الميه اللي في اليورين وبدات انك تعملها اعاده امتصاص وتنزل للدم، تمام. بس وطبعا في الاخر بيقللك طبعا اليورين فوليوم، بيخليك تفقد بول اقل، بيخلي انك تفقد بول اقل، بدل ما تفقد مثلا 10 20 لتر بول، لا انت بتفقد بس لتر ونص وهكذا، تمام. فدي القصه بتاعت الاي دي اتش. وفي حاجه كمان، الاي دي اتش برضو ليه وظيفه انه بيرفع ضغط الدم، وده بميكانيزمين. اول حاجه ان الاي دي اتش هو نفسه بيرفع حجم الدم. لو انت حصل افراز الاي دي اتش ده بيرفع لك البلد فوليوم، ما انت عملت اعاده امتصاص للميه، وبالتالي حجم الميه دي هتمتص في الدم، فحجم الدم عندك هيبدا هو يزيد لو حصل افراز بكميه عاليه منه، تمام. فهيزود لك البادي فوليوم، ولما حجم الدم بيزيد ده بيرفع ضغط الدم. تاني حاجه ان الاي دي اتش بيعمل لك فازو كونستريكشن. فاكر من الاوتونوميك فازو كونستريكشن؟ يعني هيضيق الرعايه الدمويه، فلما الرعايه الدمويه يضيق هيبدا ان هو يرفع ضغط الدم. فبرضه الاي دي اتش من الحاجات اللي بترفع ضغط الدم عن طريق انها بتزود حجمه، وعن طريق انها بتعمل فازو كونستريكشن بس. وده بيكون غالبا مع الكميات العاليه، تمام. بس طيب ايه الحاجات اللي بتنظمه؟ يعني ايه الحاجات اللي بتريجيت السيركيليشن بتاعه؟ يعني ايه الحاجات اللي بتحفز افراز الاي دي اتش؟ ببساطه جدا اللي بيحفز افرازه هو لما الدم بتاعك يكون الاوزمولاريتي بتاعته عاليه. يعني ايه اوزمولاريتي عاليه؟ يعني الدم بتاعك لما يكون كميه الميه اللي في الدم قليله، حجم الدم عندك لما يقل كميه الميه بتكون قليله، فبيكون تركيز الدم عندك او تركيز الاملاح فيه بيكون عالي، وبالتالي ده علامه ان انت محتاج تزود افراز الاي دي اتش عشان يعمل اعاده امتصاص للميه فتخش الدم، فتبدا ترجع الموضوع تاني للنورمال. يبقى تاني، لو انت عندك حجم الدم مثلا قل، الفوليوم قل، ده هيؤدي ان التركيز بتاعه او الاوزمولاريتي هتزيد، تمام، بسبب ان في تركيز المعادن والاملاح فيه بيكون عاليه، وبالتالي الاوزمولاريتي هتزيد، وبالتالي ده يحفز افراز الاي دي اتش. الاي دي اتش هيعمل ايه؟ هيعمل لك اعاده امتصاص للميه، فالميه دي هتخش الدم فهتقلل الاوزمولاريتي بتاعه الدم، تمام. طيب تاني حاجه الهايبوفوليميا، ان واحد فقد كميه كبيره من الدم مثلا لا قدر الله عمل حادثه او حاجه، وبالتالي حصل له هايبوفوليميا، يعني حجم الدم عنده قل، فهضطر ان انا افرز الاي دي اتش علشان ارفع حجم الدم تاني، تمام. ده في حاله الهيموريدج زي ما قلت لك، حاله النزيف. رقم 3 الانجيوتنسين 2، وده برده في ميكانيزم كده اسمه الار اي اي اس سيستم، وده هنتكلم عنه قدام، تمام. يبقى المحفز الرئيسي هو ببساطه ان حجم الدم قل. يبقى الحاجه الاساسيه اللي بتحفز افراز الاي دي اتش فكره ان الفوليوم بتاع الدم، الفوليوم بتاع الدم بتاعنا يقل، او الاوزمولاريتي انها تقل، تمام. في الحالتين محتاجين ان احنا نخفف الدم عن طريق ان احنا نزود له شويه ميه، تمام. طيب
في عندك بقى مرض، وده القصه اللي انا قلتها لك في الاول خالص. فاكر العيان اللي دخل لك وقال لك انا بخش الحمام بقى بفقد 20 لتر ميه ولا 20 لتر بول في اليوم ولا 10 لتر وبشرب ميه كتير جدا وعطشان وطول الوقت وكده؟ اعتقد دلوقتي بعد ما شرحت لك ال ADH انت تعرف تريليت الحاله دي. طيب دلوقتي يا شباب هنتكلم بقى عن سؤال المليون جنيه، وهو المريض اللي جه من شويه وكان عنده بوليوريا، عمال ينزل بول كتير قوي، ممكن يوصل ل 10 لتر في اليوم، 15 لتر، وبيشرب ميه كتير قوي وعطشان في نفس الوقت. فايه الحاله دي؟ بص، انت لما يجيلك حد بالاعراض دي انت على طول دماغك بتروح لمرضين. بتروح لمرض اسمه حاجه اسمها الديابيتس، دايابيتس ميليتس، وحاجه اسمها دايابيتس انسيبيلس. معلش الخط مش قد كده ولكن ايه يعني شغال. بص، الدايابيتس ميليتس اللي هو مرض السكر، ده مرض السكر اسمه دي ام. الدي ام مش الدي ام بتاع الانستجرام، يعني الدي ام بتاع الانستجرام ده حاجه تانية. احنا عندنا لما اقول لك دي ام يعني عنده السكر، عنده دايابيتس ميليتس، تمام؟ فمرض السكر اسمه دايابيتس ميليتس. الدي اي او اللي هو اسمه دايابيتس انسيبيدس ده عباره عن مرض السكر الكاذب، وده موضوع النهارده. بص، الدايابيتس ميليتس او السكر، الحاجه اللي هتخليك تتاكد ان الشخص ده مريض سكر ببساطه جدا انك هتعمل له تحليل، تمام؟ تحليل ممكن تعمل تحليل سكر عشوائي اللي هو بيتاخد من صباع عادي جدا وتعرف سكره دلوقتي قد ايه، وممكن برضه عن طريق حاجه اسمها التراكمي، تمام؟ فانك بتشخص مريض سكر او دايابيتس ميليتس ده بيكون عن طريق تحليل سكر. ده مش موضوعنا النهارده، بس بديك فكره عامه. تحليل السكر، تمام؟ فانت لو لقيت السكر عند العيان ده عالي في الدم وبيخش الحمام كتير قوي وعمال يفقد ميه كتير قوي في البول في اليورين بتاعه وهكذا، يبقى خلاص ده عيان وش مريض سكر، تمام؟ واعراض بتاعه اللي بيخش الحمام كتير وكده ده بسبب ان مريض السكر ببساطه جدا السكر، لما مريض السكر بيكون السكر عنده عالي في الدم، تمام؟ وبعدين الكليه بتاعتنا بتقدر انها يعني تعمل اعاده امتصاص للسكر، ولكن لما السكر بيعلى قوي بتلاقيه يبدا ينزل في البول، تمام؟ فمريض السكر ببساطه السكر الدم عنده عالي قوي لدرجه ان الكليه مش عارفه تحتفظ بيه فبتفقده في البول. طب هل الموضوع بيخلص لحد هنا؟ لا، الكليه بتاعتك لما بتفقد السكر ده في البول، السكر عامل زي ملح بالظبط، بيسحب الميه، بيشفط ميه، فتلاقي ان الشخص ده السكر اللي نازل في البول بيسحب ورا ميه، فتلاقيه بيفقد كميه ميه كبيره قوي في البول بتاعه. ليه؟ لان عنده سكر في البول، تمام؟ فده مريض سكر، وده ليه بيخش الحمام كتير؟ بسبب ان عنده سكر بينزل في البول والسكر بيسحب ميه، تمام؟ طيب ده قصه الدايابيتس ميليتس، وده ما يهمناش النهارده. اللي يهمنا هو الدايابيتس انسيبيدس. الدايابيتس انسيبيدس ده عباره عن عيان بيكون عنده نقص في هرمون ال ADH. ال ADH عنده بيكون قليل. طب ايه المشكله برضه يا دكتور؟ المشكله ان ال ADH ده كان بيحافظ على الميه في الدم ويمنع فقدها في البول، دلوقتي ال ADH ده عنده نقص، هو الشخص ده ال ADH عنده دلوقتي ناقص. ايه اللي هيحصل؟ هتلاقي الشخص ده عنده بوليوريا. بوليوريا يعني عمال بيخش حمام كتير، بيخش الحمام كتير، او بمعنى صح ان هو بينزل كميه كبيره قوي من البول في اليوم، ممكن ينزل 10، ممكن ينزل لحد 20 لتر. انت متخيل يعني واحد ينزل 20 لتر بول في اليوم؟ يعني محتاج يشرب له بتاع 20 لتر ميه او ممكن اكتر عشان يعوض بس، انت متخيل؟ فطبعا بوليوريا بيصاحبها بولي ديبسيا. بوليديبسيا يعني عطشان دايما، ما هو بيفقد ميه في البول فدايما بيكون عطشان عشان لما يعطش يشرب ميه فيعوض الميه اللي فقدها دي، تمام؟ فعمال يشرب ميه كتير ويحصل له بوليوريا وبوليديبسيا. فده عيان الدايابيتس انسيبيدس. هعرفه ازاي؟ ببساطه ان السكر بتاعه، انك ممكن تعمل تحليل وكل حاجه، ولكن ان السكر لو انت خدت عينه من البول بتاعه مش هتلاقي فيها سكر طبعا، لان ده مش مريض سكر، والسكر ده عنده طبيعي ملوش علاقه بالسكر، تمام؟ اما ده عين التاني مريض السكر منطقي جدا السكر الدم عنده بيكون عالي قوي، تمام؟ بس فدي الخلاصه بتاعه الكيس. يبقى انت العيان بيخش حمام كتير قوي في اليوم، بفكر في الدايابيتس ميليتس والدايابيتس انسيبيدس. الدايابيتس ميليتس او الدي ام ده مرض السكر، والسكر ده عنده بلاقيه عالي سواء في الدم، وممكن الاقي السكر كمان في البول. لو بيخش الحمام كتير فغالبا هتلاقي عنده سكر في البول. اما الدايابيتس انسيبيدس بتلاقي ملوش علاقه بالسكر، ليه علاقه بنقص هرمون الاي دي اتش، فانا مش عارف اعمل اعاده امتصاص الميه، مش عارف اعمل ري ابزوربشن، وبالتالي بفقد الميه دي في اليورين، تمام؟
اقرا كده معايا. الدايابيتس بيقول لك الديس اوردرز اوف اي دي اتش سكريشن، ايه الديس اوردرز او ايه الامراض اللي ممكن تحصل. اول حاجه الدايابيتس انسيبيدس او دي اي، ده عباره عن ايه؟ عباره عن كونديشن بتتميز بيه بوليوريا. بوليوريا يعني عمال يطلع كميه كبيره قوي من البول، تمام، وبيكون دايليوتد، بول مخفف لانه مليان ميه، تمام. وبيقول لك ان هو ممكن يوصل لحد 20 لتر في اليوم. تاني حاجه بوليديبسيا يعني عطشان دايما اللي هو انكريز ثيرست. وتالت حاجه بيكون عنده ديهايدريشن، وده ممكن يحصل دي من المضاعفات الخطيره. ليه؟ لان واحد عمال يفقد ميه كتير قوي، فطول ما عمال يفقد ميه ممكن يحصل له جفاف اسمه ديهايدريشن، تمام. فده طبعا ده هيوصله لكومبليكيشنز ومشاكل بعد كده كتير، تمام. طيب في بعد كده مرض اسمه سندروم اوف inappropriate ADH secretion او SIDADH. عباره عن ايه؟ عباره عن سندروم اوف inappropriate ADH secretion، يعني عباره عن سندروم بيكون فيها زياده في افراز ال ADH. سندروم بيكون فيها زياده، انا كلمتك فوق على الدايابيتس انسيبيدس بيكون فيه نقص، لا السندروم دي بيكون فيها زياده في افراز الاي دي اتش. طيب ايه اللي هيحصل؟ هتلاقي الشخص ده عمال يراكم ميه في جسمه، يراكم ميه في جسمه لدرجه ان ممكن الميه تتراكم قوي ويزيد حجم الدم عنده ويحصل برين اديما، يعني المخ عنده يحصل له اديما، يحصل له انتفاخ بسبب كميه الدم الكبيره قوي اللي موجوده عنده، تمام. فيقول لك عباره عن اكسسيف سكريشن من الاي دي اتش، تمام. فطبعا ده ممكن يعمل لك انتوكسيكيشن بقى، تسمم بسبب كميه الميه الزياده في جسمه، وممكن يعمل لك كونفالجنز تشنجات، ممكن يوصل لكوما يغمى عليه، ممكن كمان يموت بسبب البرين اديما، تمام، اللي هو سبب زي ان المخ بتاعه بيكون فيه اديما زي ارتشاح الميه في البرين، تمام. بعد كده هرمون الاكسيتوسين. الاكسيتوسين ده برضو بيفرز من البوستيريور بيتيوتري جلاند، تمام. الاكسيتوسين عباره عن هرمون معروف جدا جدا باسم هرمون الحب. ده هرمون اللفلفه. ازاي؟ ده لما اتنين مثلا بيحبوا بعض، مثلا بيحضنوا بعض، فالهرمون ده بيفرز بكميه عاليه جدا، تمام، عشان كده اتسمى هرمون الحب، تمام. طيب ما علينا، سيبك من الكلام ده، احنا كلنا سناجل فايه مالناش دعوه. الاكسيتوسين ليه بالنسبه لنا في المنهج هو 3 اهميات. اول حاجه وهي اثناء الليبر، اثناء الولاده. ايه فايدته؟ ببساطه جدا، تعالى ارسم لك رسمه. بص، ده الرحم، تمام، وفي بيبي موجود هنا بالشكل ده. ده حماده، المفروض ان مامته خلاص هتولده، وحماده ده محتاج ان هو ينزل من عنق الرحم ويبدا ان احنا ايه يطلع يشوف الحياه. فدلوقتي ايه اللي بيحصل؟ حماده ده مجرد ما يبدا خلاص جه ميعاد الولاده، تمام، بيحصل انقباضات في الرحم. انقباضات في الرحم، كونتراكشنز، بيحصل كونتراكشن في العضلات بتاعه الرحم، تمام. العضلات دي، الانقباضات دي لما بتحصل انقباضات في الرحم بتزق البيبي لقدام، بتلاقي البيبي بيتزق لقدام كده، يبدا يتزق لقدام شويه، تبدا راسه تخش لقدام والجسم يتزق لقدام عشان نطلعه بره خلاص، تمام. فلما يتزق لقدام يجي على العنق بتاع الرحم او يجي على المخرج اللي هو بيعدي منه، بيبدا يعمله ستريتش، يعني بيوسعه. ما ببساطه المكان بيكون ضيق، فالبيبي دلوقتي بيعدي، فطول ما بيعدي بيوسع او بيعمل ستريتش للجزء ده. فلما يحصل ستريتش بيحصل افراز الهرمون مهم قوي اسمه الاكسيتوسين. هرمون الاكسيتوسين بيفرز نتيجه ايه؟ نتيجه الاسترتش اللي بيحصل فيه الجدار بتاع الرحم، تمام، او الجدار بتاع عنق الرحم، تمام. فالاكسيتوسين اول ما يحصل له افراز يقوم عامل لك مور اند مور كونتراكشنز، يعمل لك انقباضات اكتر. فلما يحصل لك انقباضات البيبي يقوم يخش لقدام اكتر، فيتزق قدام اكتر. بعد كده لما يتزق قدام اكتر يعمل ستريتش، الاسترتش هيفرز اوكسيتوسين، بعد كده اوكسيتوسين يعمل لك كونتراكشن. فاللي حصل ده هو الاكشن بتاع الاكسيتوسين. الاكسيتوسين بيزود الكونتراكشن بتاع عضلات الرحم علشان يساعد اثناء الدليفري. الدليفري مش الدليفري، لا الدليفري اللي هو الولاده، تمام. فدي اول وظيفه ليه، ان هو بيعمل لك كونتراكشن، تمام، للبريجننت يوترس، للرحم بتاع الست الحامل اثناء الليبر او اثناء الولاده، تمام. وده بيهلب فيه الدليفري، بيساعد اثناء عمليه الولاده، تمام. طيب دي كده اول حاجه. وخلي بالك من النقطه اللي انا قلت لك عليه ده اسمه بوزيتيف فيدباك ميكانيزم، وده يعتبر اشهر مثال في البوزيتيف، ان اثناء الولاده بتلاقي ان البيبي بيتزق لقدام فيعمل ستريتش، فالاستريتش يزود اوكسيتوسين، اوكسيتوسين يعمل كونتراكشن، كونتراكشن يعمل ستريتش، فهكذا، فكله بيزود كله، تحس انك عملت سلسله بتزود نفسها، فده اسمه بوزيتيف فيدباك، تمام. طيب
فدي اول حاجه. تاني حاجه ان برضو ليه اهميه اثناء السكشوال انتركورس ما بين الميل والفيميل، ده برضو بيساعد على عمليه الفيرتيلايزيشن اللي هي عمليه التخصيب يعني وكده. تمام. تالت حاجه انه بيعمل ان البيبي مثلا لما بيبي بيتولد خلاص، فالمفروض ان هو بيبدا ان هو يعمل سكشن للنبل بتاعت مامته، تمام، علشان ينزل له ملك. تمام. طيب دلوقتي مجرد ما يعمل سكشن للنبل بتاع مامته، ده بيحفز افراز هرمون الاكسيتوسين، ولما الاكسيتوسين يطلع بيحفز افراز الملك عشان البيبي يرضع. تمام. فدي القصه برضو بتاعه الاكسيتوسين، هو بيعمل كونتراكشن للمايوبيثيليال سيلز بتاعه المامري جلاند فبيعمل ميلك ايجكشن. يعني الاكسيتوسين ده هو اللي بيحفز خروج اللبن علشان البيبي يرضع. تمام. فهو بيعمل كونتراكشن للعضلات المحاوطه بالمامري جلاندز، تمام، او المايوبيثيليال سيلز بتاعه المامري جلاند اللي هي الغدد الثدييه. تمام. فبيكون فيها زي خلايا كده، عضلات كده اسمها مايوبيثيليال سيلز. تمام. فالعضلات دي لما تنقبض بتقوم تخرج ملك للبيبي. تمام. فدي ثلاث وظيفه. يبقى ببساطه اهم وظيفه او اكثر وظيفه يعني مشهوره جدا للاكسيتوسين هي اثناء الدليفري، اثناء الولاده. تمام. تاني حاجه اثناء السكشوال انتركورس. تمام. تالت حاجه انه مهم اثناء أو عشان يعمل ميلك ايجكشن. تمام. طيب ايه الحاجات اللي بتنظم السيجريشن بتاعه؟ ببساطه انا لسه قايل لك انه ليه ثلاث وظائف، فالحاجات اللي هتحفز افرازه هم ثلاث حاجات برضو. ايه هم؟ اول حاجه هتحفز افراز الاكسيتوسين ببساطه جدا هي لما يحصل استرتش للسيرفكس. يعني ايه؟ اللي هي رقم 3 استرتش للسيرفكس او ستريتش الليترس. لما البيبي بيطلع زي ما قلت لك بيبدا يعمل، لما يبدا البيبي يخش لقدام شويه بيبدا يعمل ستريتش او يوسع السيرفكس او عنق الرحم، فالستريتش ده هو اللي بيحفز افراز الاكسيتوسين. يبقى اول ستيمولس بيحفز افراز الاكسيتوسين هو الاسترتش بتاع السيرفكس. تمام. ده طبعا اثناء الليبر، اثناء الولاده. تاني حاجه وهي اثناء الانتركورس ما بين الميل والفيميل. ثالث حاجه وهي الساكلينج اوف نيبل، يعني البيبي لما يبدا ان هو يرضع فيبدا انه يعمل ساكلينج، فالساكلينج ده بيحفز افراز الاكسيتوسين عشان في الاخر يطلع له ملك. تمام. فدي كده القصه بتاعه الاكسيتوسين. يبقى الريجوليشن بتاعه ببساطه هي قصه ثلاث حاجات بيحفزوا افراز الاكسيتوسين، والاكشن بتاعه بالنسبه ليه للاكشن هو عباره عن ثلاث حاجات. اول حاجه انه بيحفز او بيساعد الليبر، بيساعد الدليفري اثناء الليبر، يعني بيساعد الولاده الطبيعيه. تمام. ثاني حاجه ان هو بيكون ليه اهميه اثناء السكشوال انتركورس عشان يحصل تخصيب او فيرتيلايزيشن. ثالث حاجه انه مسؤول عن الميلك ايجكشن للبيبي اللي لسه مولود. تمام. فدي كده كل حاجه خاصه بالاكسيتوسين، واتكلمنا عن اي دي اتش. النهارده كان يعتبر المدخل بتاعنا للاندوكراين. زي ما انت شايف هو علم ممتع، علم كله بيعتمد على الفهم وحاجات انت بتشوفها وحاجات لها تطبيقات عمليه. فان شاء الله تكون انبسطت وتكون محاضره لذيذه، وباذن الله المره الجايه هنكمل كلامنا عن البيتيوتري جلاند. فاضل لنا فيها الجزئيه بقى بتاعه الانتيريور بيتيوتري. تمام. عباره عن صفحتين بالظبط، وبعد كده هنكمل بقيه الشابتر ان شاء الله. فربنا يوفقكم والسلام عليكم.